السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا probability الخاصة بالسيمستر 2 اللي غادي ندير فيه الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كو سي ام ديال البروف تاشفين الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر أكادير. دونك على بركة الله نبداو بالاكزامان، نبداو بالاكزرسيس رقم 1. Pour l'exercice numéro 1, combien y a-t-il de combinaisons avec répétition de 4 parmi 3? Donc, qui fait exercice 1? Combinaison avec répétition. Quand on a la combinaison avec répétition, c'est l'épée N زائد بي ناقص واحد. هكا كنكتبوها وهكا كنجيو نحسبوها. إلا جينا حسبناها قالك دو 4 باغمي 3 دو 4 باغمي 3 حيت ديما تنقولو كومبينيزون دو ديما بي باغمي ان بي من ان دونك 4 باغمي 3 دونك يعني هي دونك 4 donc 4 donc n زائد p donc n زائد p donc إلا جينا نشدو n نزيدو ليها p هي 4 زائد 3 4 زائد 3 هي سميتو هي 7 ناقص 1 هي 6 donc هي سي 4 من 6 ونحسبوها سي 4 من 6 donc هي 6 عاملي مقسومة على 6 ناقص 4 عاملي ديما ان ناقص بي ناقص 4 عاملي في 4 عاملي، لأن ديما هادي شنو كتساوي؟ هي ان عاملي مقسومة على ان ناقص بي عاملي في بي عاملي. هذاك الشيء اللي درت. إلا جينا حسبناها دونك هذه هي 6 عاملي دونك هذه 2 عاملي في 4 عاملي دونك هاد 6 هي 6 في 5 في 4 في 3 في 2 في 1. هادي 2 عاملي هي 2 في 1 مضروبة في 4 4 عاملة 4 في 3 2 في 1 نحسبوها. دونك غنختازلو هذا غادي نمشي بها، غادي نمشي مع هذا. يبقى ليا 6 في 5 6 في 5 هي 30 6 في 5 هي 30 2 في 1 هي 2 دونك 30 مقسوم على 2 هي 15 دونك رزت ليا 15 دونك الجواب الصحيح هو أ. هو لا بون ريبونس سي أ. دونك هي 30 على 2 هي 15 دونك هذا هو الجواب الصحيح. هذا راه كيسيون ساهل هذا بزاف. دونك كيسيون 2 combien de mots on peut former à l'aide de l'ensemble des lettres. دونك هنا ما بانش ليا هاد الحروف هذا مزيان. المهم تقريبا باقي راه سي يمكن على ما اعتقد. دونك عندنا سي دي ا بي ا قال لك combien. دونك هذا السؤال الاول. السؤال الثاني قال لنا combien de mots on peut former à l'aide de l'ensemble des lettres C C D D D A B A. دونك شحال من حرف عندنا نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دونك عندنا n ايكال 9. انا كنخدمو بهاد الحروف صافي، كنخدمو غير بهاد الحروف. يعني كتجيو عندي كلمه فيها 9 ديال سميتو راه حتى بي كتساوي 9 راه ميم طو بي كتساوي 9 بي ايكال حتى هي 9 حيت غنديرو كلمه فيها 9 ديال الحروف وعندنا 9 ديال الحروف اللي غنخدمو بها. دونك يعني ان باغمي ان دونك هنايا باش غنخدمو هنايا لوغدغ ماشي مهم. لوغدغ ني با امبورطون ماشي مهم
عفوا ماشي مهم، لوغدر اي امبورطون. عفوا هنا هذه ديسبوزيسيون اوردوني، هذا لوغدر مهم. علاش؟ لاني باغ اكزومبل نقدر ندير كلمه فيها مثلا سي دي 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 ا بي ا ا، راه ماشي هي ا سي سي دي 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 ا ا مثلا بي راه ماشي هي نفس الكلمه. يعني لوغدر مهم، يعني ديسبوزيسيون اوردوني. هو عندنا ان اليمون باغمي ان اليمون، ولكن عندنا دي زيليمون ديستانك. دونك كنخدموا باش كنخدموا بلا بيرميتاسيون، غنخدموا بالبيرميتاسيون، علاقه ديال البيرميتاسيون. دونك كنخدموا بيرميتاسيون. دونك بي لي ان اللي كتساوي ان عاملي. دونك هنا عندنا بي لتسعود، دونك يعني تسعود عاملي. تسعود عاملي حسينا حسبناها لقاو تسعود في 8 في 7 في 6 اكسيتيرا. دونك راه الجواب هو اوكان ريبونس، اوتر ريبونس، يعني اوكان ريبونس ماشي هذيك. دابا الكيستيون اكزرسيس رقم 2. لو كود d'accéder à un PC portable est composé de 5 cases. Combien y a-t-il des... Donc 5 cases. Combien y a-t-il des chiffres? Donc هنا ما بانش ليا مزيان، جو سي با شنو مكتوب. دونك هنايا انا قال لك تقريبا combien y a-t-il des cases. مثلا combien y a-t-il des codes si chaque case est une lettre. يعني هاد المهم اكزرسيس 2 انا غير من خلال داكشي اللي فهمت ما بانش ليا الفوطو مزيان. دونك هنايا نبداو بالسؤال 3. قال لك عندنا واحد البيسي اللي الكود ديالو كاين فيه 5 ديال لي كاز. الكود ديال البيسي 5 ديال لي كاز. دابا قال لك ان هاد لي كاز هادو كنديرو فيهم غير دي لتر، يعني شاك كاز فيها اون لتر فقط اللي كنديرو فيها غير لي لتر، ماشي لي شيفر، لي لتر يعني الحروف. دونك حنا كنعرفوا الحروف، عندنا الحروف من ا حتى لزد اللي هما ان كتساوي 26. دونك شنو هما ديال الاحتمالات اللي كاينين هنايا؟ راه مثلا ممكن ندير ا 5 الاوات، نقدر ندير 5 البيات، 5 السيات، 5 الديات. اوسي واش كاين لوغدغ ولا ما كاينش لوغدغ؟ ديما كنشوف هكا، واش لوغدغ مهم ولا ماشي مهم؟ لان باغ اكزومبل الا مشيت درت مثلا ا بي سي دي او، راه ماشي هي بي ا سي دي او، راه ماشي هي. يعني لوغدغ راه مهم، يعني هذه راه ديسبوزيسيون اوردوني افيك ريبيتيسيون، يعني الريبيتيسيون كاينه وحتى اللونغ. دونك هنا باش غنخدمو بالعلاقه اللي كتقول ان كنخدمو باش باب ان اس بي. ان اس بي يعني 26 اس 5. ان اس بي 26 اس 5. 26 اس 5. دونك 26 اس 5 ماشي 5 اس 26. 26 اس 5 يعني الجواب هو دي 26 اس 5، لان 26 الحرف غنشد منه 5 ديال الحروف فقط. Question 4. Combien y a-t-il de codes si chaque case est un chiffre différent des autres? دابا هاد لي كاز هادو فيهم غير كيستيون 4. هاد لي كاز هادو غنديرو فيهم غير الارقام. كنعرفوا ان الارقام راه من 0 حتى ل 9 وان كتساوي 10. لا ميم شوز، راه ممكن مثلا يكون عندك كود فيه 0 0 0 0، كود فيه 1 1 1 1، يعني لا ريبيتيشن كاينه. ايضا يقدر يكون 1 2 3 4 5، تقدر تكون لا ريبيتيسيون، يعني الريبيتيسيون كاينه مسموح بها. وايضا لوغدوني لوغدغ واش كاين ولا ماشي؟ لا، لان مثلا اذا درت 1 2 3 4 راه ماشي هي 2 1 3 4 5، يعني لوغدغ يعني نفس الشوز. غنخدموا بهذه نفس الشوز، يعني نخدموا بان اس بي. ان 10 بي هي 5، دونك 10 اس 5. 10 اس 5، دونك هذا هو الجواب الصحيح. 10 اس 5، دونك هذا هو الجواب الصحيح. دونك هنا ما بانش ليا لي ريبونس. المهم 10 اس 5. دابا كيسيون نيميرو 5.
Combien y a-t-il de codes si chaque case est un chiffre et une lettre? Un chiffre et si chaque case est un chiffre ou une lettre. نردوا البال مزيان. يعني ان chaque case فيها un chiffre ولا une lettre. راه ديما كيقول لكم او مثلا واحد ليفينمون ا او واحد ليفينمون بي، راه ديما هي اش؟ هي راه ديما كنديروا الضرب، كنديروا عفوا الزائد، يعني هي لا بروبابيليتي ديال ا زائد لا بروبابيليتي دو بي. ديما كنديروا هاد الزائد هذا، عقلوا عليها. الا قال لكم مثلا اي راه كنديروا الضرب. حنا دابا عندنا او يعني غادي نديروا الزائد، يعني البوسيبيليتي ديال لي شيفر زائد البوسيبيليتي ديال لي لتر. دونك هنا قال لك chaque case est un chiffre ou une lettre. كل كاز فيها شيفر ولا لتر، او شيفر او، يعني غنشدو ديال هادي فوا ديال هادي، او شيفر او لتر. راه يقدروا يكونوا كلشي شيفر ولا كلشي لتر. دونك يعني غادي يكون نشدو هادي ديال اللي جبنا في لي لتر اللي هي 26 أس 5، غنزيد ليها ديال اللي لقينا في لي لتر 10 أس 5. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دونك يعني راه ما كاينش، يعني اوتر ريبونس، اول ريبونس جوست. نمشيو دابا اكزيرسيس رقم 3. اكزيرسيس نيميرو 3. دونك بالنسبه لهاد اكزيرسيس 3، le nombre de clients se présente à un hôtel à Agadir après minuit est une variable aléatoire discrète x dont la loi de probabilité est la suivante. Donc la loi présentée par le tableau suivant. Donc نعطونا les valeurs ديال les lois 0 1 2 3. valeur ديال هاد الفاريابل aléatoire. دونك عطاونا لا بروبابيليتي ديال 0.4، بروبابيليتي ديال 1.3، بروبابيليتي جوج ما عطاوهالناش، بروبابيليتي 3 ما عطاوهالناش. دونك نحسبوا هنا. دونك حنا كنعرفوا واحد القاعده كتقول لك بان ديما لا سوم ديال لي بروبابيليتي راه كيساوي واحد، هذه معروفه. دونك des statistiques dans l'année dernière ont révélé que sur un total de 365 unités, 73 ont enregistré chacune un nombre de 2 clients. Donc, ce qui est dit, qui est ان pour 2 pour x égale à 2 شنو عندنا؟ عندنا كتساوي la probabilité ديالها كتساوي 73 على 365. يعني ان جوج ديال لي كليون كيشدو 73 من 365، يعني 73 نوي كيشدو. نحسبوا لا بروبابيليتي ديالها. دونك تلاتة مقسومه على 365 عطاتني 0.2. دونك هاد 0.2 هي ديال هنا، تكتب هنايا 0.2. ها هي مفهوم؟ عطيها لكم 73 من 365 0.3. باش نقدر نجيب هذا نخدم هذا، حيت لا الصوم ديال هادو كيساوي واحد، يعني ان 0.3 شنو هو البروبابيليتي دو اكس ايكال 3 ولا ك ايكال 3 هو واحد ناقص لا الصوم ديال هادو 0.4 زائد 0.3 زائد 0.3 هي 0.9، واحد ناقص 0.9 هي 0.1. دونك هنا 0.1. دابا عمرت الطابلو، هاني عمرت الطابلو. دابا نجاوبوا على لي كيستيون. نبداو بالكيستيون 1. دونك اكزيرسيس 3. دونك اكزيرسيس 3. دونك عندنا طابلو نديرو لكم، قال لك هنا كان هنا لا probabilité de x égale à k. دونك عندنا 0 1 2 3 et total la somme. دونك بالنسبه ديال 0.4 هذه 0.3 0.2 اي اونفا هذه لقينا فيها 0.1.
وريتكم كيفاش لاصوم ديالهم هو واحد. دابا السؤال قال لك السؤال رقم 6 هو نحسبوا ليسبيرونس ماتيماتيك. سؤال 6 اسبيرونس، نعرفوا العلاقه ديال ليسبيرونس ماتيماتيك هو لا سوم ديال اكس اي في بي اي. لا سوم ديال اكس اي في بي اي، دونك كنحسبوا لا سوم اكس كي اي هو كا، هنا كي اي هو هاد كا هادي، دونك غنشدو كا نضربوها في بي لي كا اي، بي لي كا اي نحسبوهم نديرو الضرب، ولا الصوم ديالهم هو ليسبيرونس ماتيماتيك. لا الصوم ديالهم هو ليسبيرونس ماتيماتيك. 0.04 هي، دونك 0.04 هي 0. 1.3 هي 0.3. 2.6 هي 0. 2.2 هي 0.4. 3.1 هي 0.3. دونك نجمعوا لا الصوم ديالهم، دونك لا الصوم ديالهم 0.3 زائد 0.4 زائد 0.3 هي 1. دونك يعني ان ليسبيرونس ماتيماتيك هو 1. ها هو لقينا. دونك شنو هو لا بون ريبونس؟ هي بي، ها هي 1. دابا نحسبوا لا فاريونس في دو اكس. دونك كيستيون 7 في دو اكس هو l'espérance de x au carré ناقص l'espérance de x الكل au carré. دونك هادي العلاقة ديال l'espérance variance. دونك كيفاش باش نحسب لا فاريونس؟ اجي نحسب بعدا اول حاجة هي هادي. دونك هادي شنو هي هادي؟ هي لا سوم ديال اكس اي او كاري في بي اي ناقص هادي راه هي نيت هاد 1 او كاري، هادي راه باينه. نحسبو غير داك ليسبيرونس عندي ليه او كاري، هي نحسبو هادي. دونك نبداو بالاولى، غنشدو نديرو او كاري، نشدو هاد كا ندير ليه او كاري. دونك غنشدو كا او كاري في بي دو كا اي. 0 أس 2 في 0.4 راه هي 0. 1 أس 2 هي 1 0.3 غتبقى نيت 0.3. 2 أس 2 هي 4 في 0.2 هي هادي كندير لها أس 2 0 هي 0.8. 3 أس 2 هي 9 في 0.1 هي 0.9. دونك 0.3 زائد 0.8 هي 1.2 زائد 0.9 هي 2.1. دونك هادي 2.1. دونك حسبناها، يعني هادي 2.1 ناقص 1 او كاري، عندنا 1 أس 2 هو 1، دونك تخرج لي 1.1. دونك هذا هو لا فاريونس. عفوا درت واحد الفوت في الكالكيل، المهم هاديرها 2 ماشي 1. اعتذر، لأن 0.3 زائد 0.8 هي 1.1 زائد 0 هي 2. دونك هادي راه 2. اعتذر على الخطأ ديال الحساب. دونك 2 ناقص 1 هي 1. دونك الجواب الصحيح ديال لا فاريونس دو اكس هي 1. دونك هنا هي 1. دونك الجواب الصحيح هو 1. دونك لا بون ريبونس اي سي، هي 1. شوفوا كيسيون هذا. كالكولي لا probabilité دو اكس ايكال ا 4. الا كانت اكس ايكال ا 4 شحال كتساوي؟ الا كان اكس اكبر من او يساوي 4. الا كان اكس اكبر من يساوي 4. دونك غنشوفوا كيستيون نيميرو 8. كيستيون نيميرو 8 قال لي كالكولي لا probabilité دو اكس الا كان اكبر من يساوي 4. بي دو اكس اكبر من يساوي 4. دونك هادي غنخدمو بالعلاقه ديال لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. لا فونكسيون دو ريبارتيسيون يعني هي اف لي 4، هي اف لي 4. دونك اف لي 4 يعني 4 راه باين 4 اصلا ما كاينش في لي فالور، يعني راه هنا اوتوماتيكمون راه باينه واش كتساوي 1. الجواب صح هو 1، لان كنخدمو بحال داكشي كرواسونت. لان 4 الا كان رقم كثر من 3 ديما لا بروبابيليتي ديال البروبابيليتي الا كان اكس
كبر من يساوي 4 راه يساوي 1 باينه تساوي 1 لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اللي نجي نحسبوا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اللي نحسبوا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اف لي اكس هي الكوميلي 0 0.3 0.8 عفوا 0.4 دونك هذه 0.4 هي الاولى 0.3 زائد 0.4 هي 0.7 0.7 زائد 0.2 هي 0.9 0.9 زائد 0.1 هي 1 دونك الا كان الرقم اكبر من يساوي 3 راه ديما غنبقى ديما 1 1 1 1 يبقى ديما البروبابيليتي 1 1 1 دونك هذا هو الجواب يعني 1 دونك الا كان اكبر او يساوي 3 كيلكو سوا الا كان بي دو اكس اكبر من يساوي 3 راه ديما هذه كتساوي 1 دونك 1 هذه على حسب لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. شوفوا question 9 هذه question 9. Pour chaque client reçu d'après minuit, la personne à qui reçoit un revenu additionnel de 40 dirhams, sachant que son salaire journalier est de 70 dirhams, son gain journalier est représenté par un valeur aléatoire G. Donc هنايا حنا دابا في هذا الاكزرسيس هذا دابا هاد الفاريابل تغير جي تغير. كيفاش جي تغير؟ يعني الحساب لي كليون كيلقى الحساب لي كليون دابا هاد الفاريابل تغير. المهم هاد جي دابا طابلو كيستيون 9 دونك هنايا عندنا واحد الجي هنا لا بروبابيليتي دو اكس ايكال ا جي. لي بروبابيليتي راه كيبقاو هما لي بروبابيليتي ما كيتغيروش اللي كتبقى 0.4 0.3 0.2 0.1 نسيت واحد القيمه اخرى هنا دونك كتبقى هي متتغيرش وهذه لاصون بيان سور. دونك شنو قالوا لي دابا فهم مزيان قال لك chaque client reçu après minuit la personne à qui reçoit un revenu additionnel de 40 dirhams sachant qu'un salaire journalier est 70 dirhams. دابا قال لك هادوك الناس اللي خدامين هاد لي فونكسيونير اللي كاينين في لاكاي هادو هما النومبر دي كليون. دابا الا جا صفر كليان دابا السالير ديالو هو ديما اللي كيشد هو كيشد 70 درهم هو كيشد 70 هذا هو السالير ديالو في ذاك النهار سوا جاو كليا ولا ما سوا جاو كليا يعني في توليكا راه يشد 70 درهم 70 درهم 70 درهم 70 درهم كليكا سوا جا صفر ولا سوا 3. قال لك دابا على كل كليان كيجي على كل كليون اديسيونيل راه كيعطوه 40 درهم. يعني هنايا هاد الجي راه كيمثل لوكا هاد الجي هو داك لوكا. دابا الحاله الاولى الا جا صفر كليان واش غيعطوه شي 40 درهم؟ ما غاديش يعطوه دونك غتبقى عنده 70 درهم. ها هي الا جا كليان واحد دونك عنده الصالير ديالو العادي 70 درهم غنزيدو ليه اش؟ غنزيدو ليه واحد 40 درهم لان جا كليان واحد قلنا على كل كليان كيربح 40 درهم 70 زائد 40 يعني 110. الا جاو جوج كليان عنده 70 درهم زائد غنزيدو ليها 80 درهم حيت جاو جوج في 40 80 درهم 70 زائد 80 درهم يعني 150 درهم. الا جاو ثلاثه الكليان دوك الصالير ديال 70 درهم غنزيدو ليها اش؟ غنزيدو ليها 120 درهم حيت جاو ثلاثه في 40 120 دونك هي 190 وصافي. ها عندنا دابا درنا الطابلو. الكيسيون قال لك كالكيلي ليسبيرونس ماتيماتيك دو جي نفس الطريقه اللي درنا بالنسبه لهذه غنديروها. دونك ليسبيرونس ماتيماتيك راه باين هو الاسوم ديال هاد المهم سموها جي اي في بي اي. دونك يعني نجي ندير واحد الخانه في الطابلو
نسميها بي اي جي اي عفوا جي اي في بي اي. نبداو نضربو. نبداو الاولى 70 في 0.4. نبداو بالاولى 70 في 0.4 غتخرج ليا 28. 110 في 0.3 هي 33. 150 في 0.2 هي 30. 150 في 0.1 هي 19. دونك لاصوم ديالهم هو ليسبيرونس ماتيماتيك. غتخرج لي لاصوم ديالهم هي 110. دونك ليسبيرونس ماتيماتيك يساوي 110. دونك كاين الجواب الصحيح هنايا ها هو ا 110. الفاريونس لا ميم شوز بحال حسبنا لا فاريونس في الاول نحسبو. دونك لا فاريونس دو جي هو ليسبيرونس de G au carré moins l'espérance de G الكل au carré. دونك يعني خصني نزيد واحد الخانة في الطابلو نحسب أول حاجة هادي راه هي ديما كنشدو G au carré كنضربها في بي إي. دونك غنحسبو G au carré نضربوها في بي إي. دونك نشدو او كاري يعني نسدو 70 أس 2 غنضربوها في 0.4. 70 أس 2 في 0.4 هي 1960. 110 أس 2 في 0.3 هي 3630. 150 أس 2 في 0.2 هي 4500. enfin 190 أس 2 في 0.1 هي 3610. 3610. دونك لاصوم ديال هادو نجمعهم عطاتني 13700. دونك يعني ان هذا هو هاد 13700 اللي حسبنا ناقص هاد ليسبيرونس او كاري يعني 110 او كاري. نحسبو شحال كتساوي لا فاريونس. دونك لا فاريونس غتخرج لنا 1600. دونك نشوفو الجواب الصحيح 1600 هي بي ها هو 1600. مفهوم. دابا نمشيو لإكزرسيس نيميرو 4. إكزرسيس نيميرو 4 أحمد ديسبوز دو كلي. أحمد عنده واحد الكلي. Pour ouvrir une porte, mais deux seulement sont bonnes. Ahmed essaye les clés une à une. Donc, بالنسبة لهذا الإكزرسيس هو إكزرسيس 4 غنخدمو لكم. بالنسبة لهذا الإكزرسيس نقراو مزيان باش نفهمو. قالك أحمد عنده 6 ديال لي كلي. دونك عنده 6 ديال لي كلي 6 كلي. دونك يعني ان كيمثل ان كتساوي 6 هكاك 6 لي كلي. Pour ouvrir une porte, mais deux seulement sont bons. Ahmed essaye les clés une à une. Donc راه بالنسبة لهاد لي كلي راه جوج صافي لي بون جوج لي بون. دونك جوج لي هما بون ويعني ان 4 هما مثلا موفيز دي كلي موفيز. دونك احمد بقى كيدير اكسبيريونس باغ اكسبيريونس اكسبيريونس باغ اكسبيريونس اكسبيريونس باغ اكسبيريونس. دونك باش يلقى شنو هو سميتو داك لو كلي اللي غادي يلقاه اللي يقدر يفتح ليه. دونك هنايا هو غادي يبقى يدير دي زيكسبيريونس دونك بالنسبه باش تفهموا اكثر هاد التجربه اللي كيدير احمد هاد الاكسبيريونس اللي كيدير احمد. دونك عندها دو ريزلتا بوسيبل سوا سيكسي اللي هو بون سوا اشيك اللي هو موفيس. اللي نحسبوا لا بروبابيليتي دو سيكسي هي بي غتخرج ليا 2/6 حيت كاين 2/6 يعني 1/3. ولا بروبابيليتي دو ليشيك اللي هي كي هي 1 ناقص بي هي 2/3. مفهوم. دونك عندنا ان اكسبيريونس عندي شحال من اكسبيريونس وعندي هاد الاكسبيريونس فيهم ان سوا اشيك سوا سوكسي. دونك شمن الوا هذا دابا هذا الا جي نشوفو
الكيستيون قال لك انه كيبقى يجرب في هاد السوارت هادو حتى يتلاقى لا بون كلي. اين فوا يتلاقى البون كلي كيوقف. يعني هاد ليكسبيريونس هي كنديروها جيسكا لا رياليزاسيون دو سيكسي وكنوقف. غير كنغياليزي السيكسي كنوقف. دونك هذا لوا جيومتريك. دونك اكس سوي اي لوا جيومتريك والبارامتر ديال لوا جيومتريك هو بي. يعني 1/3 ديما بي هكذاك. هذا هو لوا جيومتريك. دونك دابا شوفوا الكيستيون هو قال لك لا probabilité qu'il réussite à l'ouvrir dans le deuxième essai. يعني نحسبوا la probabilité du x égale à 2 شحال كتساوي. دونك هذه العلاقه ديال سميتو ديال لوا جيومتريك. العلاقه ديال لوا جيومتريك ديما اش كتساوي la probabilité de x. La probabilité de x donc راه كتساوي p يعني probabilité de succès كي اللي هي 1 ناقص p أس اش أس جوج ناقص 1. دي لان العلاقه شنو هي ديال البروبابيليتي ديال لوا جيومتريك. اكس كتساوي مثلا ك هي كتساوي بي في 1 ناقص بي في ك ناقص 1. هكا كتحسب. نجيو نحسبوا هادي. دونك هي 1/3 مضروبه في 2/3 أس 1 لأن 2 ناقص 1 هي 1. دونك يعني هي 1 في 2 هي 2. دونك هي 2 دونك 2 على 9. دونك 2 على 9 هذا خرجت لنا النتيجة 2 على 9. نشوفوا واش كاينه في الاختيارات. 2 على 9 2 على 9 راه حاط الأستاذ. علاش؟ لأن 2 على 9 شنو كتساوي؟ راه هي 8 على 36. لأنني ضربت هذه في 4 عطاني 8 وضربت 9 في 4 عطاني 36. دونك لا بون ريبونس هي بي. دابا الكيستيون نيميرو 2 لا ميم شوز ولكن دابا بروبابيليتي 3 ايساي. يعني بي لي اكس ايكال 3 بي لي اكس ايكال 3. دونك يعني نفس الطريقة نشدو بروبابيليتي بي 1 ناقص بي 3 ناقص 1. يعني هي 1/3 مضروبة في 2/3 او كاري ونحسبوها. 2/3 ناقص 1 هي او كاري. دونك غتخرج ليا في النتيجة 4 على 27. 4 على 27 جينا حسبناها دخلت لنا 0.14. 0.14 4 على 27 هي 0.14. دونك نشوفوا واش كاينه 4 على 27 4 على 27 0.14. نو ما كايناش. دونك aucun réponse. الجواب الصحيح هو aucun réponse. دابا نشوفوا exercice numéro 5. Exercice numéro 5. Pour l'exercice numéro 5, donc on lance les dés équilibrés au hasard d'une seule fois. Je dis 2 dés en hasard de 2 fois. Donc, exercice 5. دونك كتعرفوا لي دي. لي دي هو ديك اللعبه اللي كيكون فيها الارقام 1 2 3 4 5 6. دونك غنشدينا 2 دي اللي حناهم. دونك لا probabilité que la somme des deux soit inférieure à 2. كنعرفوا لي دي عندنا 2 دي. دونك الدي الاول شنو هما اللي فيه؟ الدي الاول راه فيه اما 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6. والدي الثاني هو تينا واش فيه 1 2 3 4 5 6. ها هما هادو الاحتمالات ديال كل واحد. الشيء اللي كاين في كل واحد. دابا حنا هاد لي دو بجوج حناهم بجوج. دابا قال لك شنو هو الاحتمال اننا نحصلوا هاد لي دو لا سوم ديال لي دو دي سوا انفيرير ا 2. انفيرير ا 2 شنو هما الارقام اللي ممكن يجيب؟ راه ممكن ما شنو نشوفوا الاحتمالات لي كومبينيزون اللي كاين. نقدر مثلا نجي مثلا حصلت في اليو ديال الاول على 1. دونك
الا نقدر دير الثاني نحصل فيه على واحد، دونك هادي انفيريور دوز. نقدر مثلا الا حصلت هذا دي الثاني نحصل على جوج، واحد ثلاثة، واحد ربعة، واحد خمسة، واحد ستة. هادشي راه كلشي انفيريور دوز. مثلا حصلت في الدي الاول على جوج، الدي الثاني نقدر نحصل على واحد. الا حصل مثلا نقدر نحصل جوج جوج، نقدر نحصل ثلاثة ثلاثة، نقدر نحصل مثلا جوج ثلاثة عفوا، نقدر نحصل جميع الاحتمالات كاينين. الاحتمال الوحيد اللي ما كاينش راه جميع الاحتمالات غيخرجوا لكم سيساووا المهم كيساوي دوز. احتمال واحد هو اللي ما كيكونش يكون انفيريور دوز، هو ستة ستة، هذا هو الوحيد اللي كيساوي دوز. اما جميع الاحتمالات الاخرى كلشي اقل من 12. شنو هما لي كا بوسيبل؟ لي كا بوسيبل هو 6 أس 2 هو 36. هذه 36 كا بوسيبل. دابا كيفاش نحسب لا بروبابيليتي ديال هذا؟ لا بروبابيليتي مثلا نسموها ليفينمون ا هو الكاردينال دو ا على الكاردينال دو اوميغا. كاردينال دو اوميغا هو 36، لان 2 دي لو كان عندي غير دي واحد راه غنقول 6، ولكن عندي 36 الدوبل. دونك شحال من احتمال كاين؟ راه كاين الاحتمال الوحيد اللي ما كاينش من هاد 36 هو هذا هو اللي ما كاينش امبوسيبل. دونك يعني 35 احتمال اللي كاين. دونك 35 على 36 هذا هو الجواب الصحيح. هو هي سي. دونك لا بروبابيليتي كو لا سوم دي دو دي سوا ايغال ا 4. دابا لا سوم دي دو دي خاصو يساوي 4. لي دو دي خاصو يساوي 4، يعني خاصو يساوي 4. خاصو يساوي شنو هما الاحتمالات اللي كيساوي 4؟ يعني مثلا في الاول غيخرج لنا واحد، وفي الثاني خرج لنا 3، هذه 4. الا خرجنا مثلا في الثاني جوج، الاول جوج حتى الثاني خصو يخرج لنا جوج. الا خرجنا مثلا في 3 حتى هذا خصو يخرج لنا واحد. يعني شحال من الاحتمال اللي كاين؟ دونك هادو راه ثلاثة الاحتمالات هما اللي كاينين صافي، غير هادو هما اللي تعطونا 4. دونك لا ميم شوز غنشدو الكاردينال دو ا 3 وكاردينال دو اوميغا له 2 دي 36. دونك 3 على 36. دونك الجواب الصحيح هو 3 على 36، يعني هو بي. نمشيو دابا لإكزرسيس 6. Exercice 6. Pour l'exercice, le nombre de pas enregistrés pour une machine durant un mois de production suite à une variable aléatoire binomiale de x de paramètre n2. Donc on a واحد x سبين لوا binomial de 2206. هذا هو السؤال الأول. قال لك calculer la probabilité de x égale à 2. Donc, probabilité de x égale à 2. Donc, c'est une question, question 15. Question 15. Donc, هذا لوا بينوميال. دونك شنو هي العلاقه باش كنحسبوا البروبابيليتي ديال لوا بينوميال؟ ديما راه بي لو اكس ايغال ا كا هي الكومبينيزون دو كا ان البي اس كا واحد ناقص بي ان اس ناقص كا. دونك هكا كتحسب العلاقه ديالو. دونك يعني هي الكومبينيزون ديال كا من ان كتساوي 22. دونك جوج 22 0.6 هو بي 0.6 أس 2 وهذه واحد ناقص بي هي 0.4 أس 20 0.4 أس 20. دونك هذا نجيو نحسبوها شحال كتعاود تحسبوها وتأكدوا. المهم نشوف ديروا الكالكيل. دونك إلا جينا نديرو الحساب، دونك إلا جينا نديرو الكالكيل غتخرج لي تقريبا هاد الجواب، غتخرج لنا الجواب بي هي 0.241 0.241. هادشي راه يخرج ليا. دونك الجواب الصحيح هو بي. دونك ليسبيرونس معروف بالنسبة لوا بينوميال، معروف بالنسبة لوا بينوميال
pour la loi binomiale, l'espérance mathématique هو n في p. يعني 22 نضربوها في 0.6. بالنسبة اعتذر اسمحوا لي، هذا بالنسبة لهذا راه 0.06 ماشي 0، هذه 0.06 ديزولي، هذه 0.06. دونك هنا راه 0.06 ما بانش ليا مزيان. 0.06 يعني هذه غتكون 0.94. غير غلط، انا نسيت ادخل لكم نسيت النتيجه نيت 0.241. دونك راه بي كيساوي 0.06. دونك يعني ان 1 ناقص بي هو 0.94. هي تخرج لكم هذه، يعني هذه 0.06 22 في 0.06 هذا هو بي. ها هي بي 0.06 هي. دونك غتخرج لكم النتيجه، هي هذه النتيجه هي اللي تخرج لكم 1.32. اللي جيتو حسبتوها تخرج لكم نتيجه 1.32. إلى 32. الكيستيون دي 7 نحسبو ليكار تيب. دونك كيستيون 7 كنعرفو ان ليكار تيب دو اكس هو الغاسين ديال الفار دو اكس. هنا عندنا لوا بينوميال، كنعرفو ان لوا بينوميال فاريونس هو ان في بي في 1 ناقص بي، يعني هو الجذر ديال 22 مضروبة 0.06 مضروبة 0.94. دونك يعني ليكار تيب شحال كيساوي. دونك غنديرو الغاسين. دونك إلا حسبتوها تخرج لكم 1.11. هذا هو ليكار تيب. دونك يعني هنايا اوتر ريبونس. كيسيون 18 لو مود دو اكس شحال كيساوي. شنو هو لو مود بالنسبة لواحد الفاريابل الياتوار؟ هو لو مود هو لا فالور du variable aléatoire x qui correspond à la probabilité maximale. يعني ديك لا فالور اللي عندها لا probabilité maximale. وكيفاش كيتحسب لو مود؟ دونك لو مود كيفاش كيتحسب؟ الطريقه باش كنحسبوا لو مود كيساوي n زائد 1 مضروبه في بي. هذا بالنسبه لواحد لا لوا كيساوي لوا بينوميال. دونك n هي 22 زائد 1 مضروبه 0.6 حسبوها شحال كتساوي. غتخرج لنا 1.38. دونك 1.38 كنشدو غير القيمه اللي هي الفالور ناتوريل طبيعي، هذا الصحيح الطبيعي هو 1. دونك لو مود راه كيقال 1. هذا راه 1 هي اللي عندها البروبابيليتي الكبيره، لان ام لي فالور دو ان راه كتكون من 0 حتى ل 22. يعني الا جينا نلقاو واحد هو اللي عنده لا بروبابيليتي كبيره. دونك لو مود هو 1. مثلا لو كان لقيت هنا خرجت لي باغ اكزومبل خرجت لي 3 باغ اكزومبل 44. دونك لو مود هو 3 اكسيتيرا. دابا نشوفوا ليكزيرسيس الاخر اكزيرسيس 7. دونك ان يورن واحد اليورن كونتيان واحد الايرن كونتيان 2 بول بلونش et 5 boules noires. On tire de cette urne simultanément 3 boules. Donc عندنا واحد. دونك عندنا كاين عندنا واحد اليورن في 2 بول بلونش جوج بي 5 noirs noir, 5 noirs. Donc 2B et 5 noirs. يعني أن شحال n كتساوي 8. قال لك on tire de cette urne simultanément 3 boules. جينا في آن واحد 3 boules. في آن واحد زينا 3 boules. Donc la probabilité que les boules tirées soient noires, la probabilité que les boules tirées soient noires, حنا بغينا هاد لي بول تيغي يكونوا نوار. دونك عفوا راه ان كتساوي 7 ماشي 8 غلط. ان ايكال 7. دونك هنا دابا درنا
تيغا سيميلتانيمون. ديما ملي كنقول سيميلتانيمون كنخدمو بالكومبينيزون، يعني ان شنو هما لي بوسيبيليتي كاينين، يعني ان اول حاجه نحدو كاردينال دو اوميغا. كاردينال دو اوميغا راه هي اش لي كا بوسيبل هو الكومبينيزون، راه كنهزو 3 من 7. يعني هي 7 عاملي، لا 3 ناقص 7 هي 4 عاملي في 3 عاملي. دونك حسبوها شحال كتساوي، لنا 35. دابا شنو بغينا حنا؟ بغينا ان هادوك لي بول يكونوا نواغ، دونك كاردينال دو ا يعني نواغ، يعني 3 من 5 لي نواغ، دونك سي 3 من 5 كومبينيزون، لان كاين عندي 5 لي نواغ انا باغي نهز منهم غير 3، دونك 3 من 5. دونك نحسبوها، يعني هي 5 عاملي على 5 ناقص 3 هي 2 عاملي في 3 عاملي كتساوي، دونك عندنا 5 في 4 مقسومة على 2، دونك هي 10. دونك يعني ان لا بروبابيليتي مثلا ديال هاد ليفيمون نسموه مثلا نواغ، حسبوا 3 على نواغ، هي كاردينال دو ا اللي هي 10 على 35، هي 0.285. دونك يعني الجواب الصحيح هو هذا، هو 0.285. دونك الكيستيون 20 قال لك لا probabilité que 2 parmi les 3 boules tirées soient noires. يعني هنايا عندنا 2 ايفينمون، يعني غادي يكونوا 2 نواغ، يعني سي نشدو 2 من 5. قال لك اي يعني الضرب، والاخرى تبقى تكون اوتوماتيكمون بلونش، يعني 1 من 2 حتى عندي 2 بلونش مقسوم على سي 3 من 5. دونك هذه هي 10، الاخرى هي 2، هذه 35. دونك تقريبا تخرج لي 0.570 بحال هكاك، هذه النتيجه تخرج ليا. دونك الجواب الصحيح هو بي، هذا هو لا بون ريبونس. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون هذه. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، ورمضان كريم للجميع.